بسم الله. عندنا كذلك هاد l'appartement اللي كتواجد في العمارات ديال السباعي، طنجة البالية، اللي قريبة من العمران أبدالاس، اللي الموقع ديالها ممتاز، جاية قريبة لجميع المرافق العمومية. la gare تيبعد علينا بواحد 7 ديال الدقائق، قريبة للبحر، قريبة للمراكز التجارية. كما كتشوفوا الشقة، هذه الصالة ديالها اللي فيها 25 mètre carré، 5 على 5. هذه كتواجد هاد l'appartement في ال deuxième étage، الطابق الثاني. إقامة يعني متوفر على حارس أمن بالليل واحد بالنهار. كذلك كاين عندنا هاد ال chambre، هذا الاول مجموع فيها ثلاثة les chambres كلهم على الشارع. كاين هذا la deuxième chambre، و les chambres هنايا كبارين، حيت المساحة الاجمالية ديال هاد l'appartement 104 د المترو، 104 د المترو. هذا كذلك الغرفة الثالثة، وكل غرفة عندها tiroir ديالها أو ماريو أو بلاكار، كلشي على الشارع. موقع هادم، والجميل في العمارات ديال السباع هو أن الثمن معقول، الثمن ديالهم معقول. كاين هذا toilette service، كاين هذا حمام، وكاينه هذه la cuisine. يعني الشقة عندها deux façades، كوزينه كبيره. كما قلنا المساحة الاجمالية 104 ديال المتر، قريبه جدا بالشارع الرئيسي ديال العمران اللي كيدي اتجاه ديال البحر، غندوري، موفينبيك، اوتيل طريق. la cuisine ما شاء الله كبيره. وهاد الشقق اللي كاينين هنا في les résidences ديال السباعي كلهم مازالين على حساب الشركه، ومازال يعني la finition ديالهم النهائيه، يعني l'appartement قبل ما كتدخل لها حتى كتفينا les retouches اللي مازالين فيها بالنسبة للضوء، بالنسبة لاي حاجه. هذا هو اللي كاين.